السلام عليكم، اهلا وسهلا صحباتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا مزيانين وبخير وعلى خير، وان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو ديالي في احسن الاحوال. فيديو جديد ونهار جديد كيف العادة. ديت معكم البنات الفيديو ديالي هكا من التخمال، قلت نخمل هذا البيت هذا. المهم البنات راه طرفت الخدادي في واحد الجهة ومسحت les taches اللي كانوا عندي في الطلامط، لان وسخوهم ليا البنات شوية. صافي مسحت les taches، ما عنديش الوقت باش نصبنهم، صافي مسحت داك les taches اللي كانوا فيهم، صافي كاملين درت عليهم وطرفت الملايات لواحد الجهة باش نطويهم باش يسهل عليا التخمال وما يجيكمش داكشي فيه الكركبه بزاف وداكشي راكم عارفين. صافي بديت كنطوي في دوك الملايات، طويتهم كاملين. راه فطرنا وسالينا هنايا. ان شاء الله اليوم الفيديو غيكون زوين، غادي ن partager معكم واحد ال goûter درتو هكا العائلة ديال راجلي، الويساتي وحماتي، وغتجي حتى ماما وخواتاتي بجوج، اختي صغيرة واختي اللي مجوجه هكايا. غادي ن partager معكم هكا واحد الطبيله ديال ال goûter وجدتها، راه وجدتها على بكري البنات. ايوا صافي قلت غادي نبدا معكم ان شاء الله يا ربي بهذا التخمال ديال هذا البيت هذا. غادي نجمعو ونخملو، خلاص الدار كلها مجموعة مخمله، كلشي صافي. حماتي اليوم جات تغدات معايا وشيخي صافي، وبقات معايا حتى العشية، وهما حتى العشية عاد جاو. ما بارطاجيش معكم كلشي لان راكم عارفين فاش كتكون هكايا جايك شي حد تتكوني مدروكه، ما تيكونش عندك الوقت. وجدت كلشي في الدار البنات، هذه سيمانه وانا تنوجد في هكا في دوك الحويجات اللي غادي نحط في ال goûter. ان شاء الله يا ربي دابا ن partager معكم كل حاجة في فيديو خاص. المهم اللي بغات شي حاجة تقولها ليا غير في التعاليق ان شاء الله يا ربي ونصوبها معاها. كيف كتشوفوا خملت هذا البيت كامل، ضربت له هكا واحد الجميعه الخدادي وداكشي ودوزت عليه الجفاف. راني سيقت البارح، الارض مسيقه كلشي مقاد، الصالون مخمل حتى غنجلسوا ان شاء الله في الصالون، ولكن ضروري كنجلسوا هنا شوية عاد كنمشيو للصالون. صافي البنات خملت مزيان هذا البيت هذا، قديتو جففتو صافي البنات. وغادي نمشي باش ن partager معكم ان شاء الله يا ربي الطبيله ديالي ال goûter اللي غادي نوجد. وباباهم داير لهم اليوم واحد المفاجاة، واحد جوج الحليوات ديال عيد الميلاد لبناتي بجوج. بغينا نفرحوا بهم هذا النهار وصافي ودرنا لهم داك الحليوه. راكم عارفين داكشي على قد الحال. خليكم معايا البنات ان شاء الله غتشوفوا كلشي في الفيديو. ها نتوما البنات جمعت البيت مزيان قديتو، شفتوا ولا كلشي كيشعل، الارض مسيقه، الخديديات كلشي معاود في بلاصتو. ايوا هنا البنات صافي غنمشي معكم للكوزينه باش غادي نحط معكم الطبيله ديال ال goûter. كيف كتشوفوا هنا البنات وجدت les quiches وعمرتهم بالحشوه ديالهم وخليتهم، درت وحيده فوق وحيده صافي، وخليتهم هكا في المجمد. وجدت هكا واحد الكمية ديال البيتزات صغارين، la pâte صوبتها في الدار، les quiches صوبتهم في الدار، اي حاجة صوبتها في الدار، كلشي مصوب في الدار، حتى حاجة ما مشريه. البيتزا حتى هما قلت لكم وجدتهم وعمرتهم في خطره ودرتهم هكا في واحد البواطه وفرقت ما بيناتهم بالميكات باش داك الحشوه تبقى فيهم هكا لاصقه، ما فهمتوا، ماشي تلصق شي مع شي، راكم عارفين البنات. انا نوريكم الطريقة كيفاش. ها نتوما شفتوا الطبقة هكايا التحتانيه ودرت فوق منها ميكا، وعاد وليت درت الطبقة الفوقانيه باش كيبقاو لي البيتزات هكا كيجيو ساهلين في التوجاد، كيجيو زوينين وساهلين هكايا دغيا دغيا كتجبديهم كطيبيهم وتحطيهم. بالنسبة les quiches كي قلت لكم راني عمرتهم، درت لهم الدجاج ودرت لهم الفليفله والبصله وراكم عارفين والعطريه صافي، وشحرت داكشي وعمرتهم ودرت وحيده فوق وحيده ودرتهم حتى هما في ال congélateur. البيتزات راني درت لهم بصيله، فلفله، الطون، الفرماج صافي، ودرتهم حتى هما في البواطه كاملين، ستفتهم درتهم في الفريغو. هنا البنات بقات لي غير l'appareil les quiches حتى كنبغي نطيبهم عاد كنصوب لهم l'appareil، راكم عارفين. بالنسبة l'appareil هنا راه دايرة واحد الكمية كثيرة ديال les quiches، درت واحد 3 ديال البيضات، درت 2 ديال دانونات مسوسين، ودرت قبيصه ديال الملحة وقبيصه ديال الابزار. les quiches البنات la pâte ديالهم فايته بارطاجيتها معكم شي جوج ديال الفيديوهات وانا كن partager معكم داك la pâte، راه كتجي زوينة خفيفة، يعني ما قاصحاش، فهمتوا، كتجي رطبه وزوينه ما قاصحاش، وفي نفس الوقت كتجي مقرمشه وكتجي مورقه ما كتجيش معجنه. المهم البنات، اللي بغات هكايا la pâte هكا ديال les quiches، دابا راه الحمد لله كلشي كنصوبوه هكا غير في الدار، سهلت علينا الامور الحمد لله. كنصوبوا اي حاجة غير في الدار، اي حاجة بغيناها كنشوفوها غير في المواقع التواصل وصافي. حدك كتصوبيها المرة الاولى كتكون معتمدة عندك، كتصوبيها دائما. هانتوما البنات البيتزات من بعد ما طيبتهم ها هما واجدين دابا، غير جبدتهم درتهم في البلاطو وجدتهم صافي، وغادي نحطهم دابا غنقدمهم في الطبسيل. les quiches هما درت لهم l'appareil، نسيت ما partagيتش معكم واحد اللقيطه كنت كندير لهم، درت لهم شوية ديال الفرماج من الفوق. البنات اللي بغاو la pâte ديال البيتزا يخليوها لي في التعاليق، ن partager معكم la pâte بيتزا، واحد la pâte الاقتصادية بدون حليب، ما فيها لا حليب لا حتى حاجه، لا حليب مجفف لا حتى شي حاجه، غير بالماء والخميره صافي، وكندير فيهم شوية ديال الزيت والزبده صافي. وبالنسبة للبغرير هنا راه جابتو ليا ماما، ما كانش عندي الوقت باش نصوبو، حتى المقله ما عنديش الصراحة باش ما نكذبش عليكم، مقلة ديال البغرير ما عنديش، كنت خديتها وما صوبتش ليا بغرير صافي، وليت كنستعملها استعمال اليومي. ماما اللي جابت ليا البغرير صافي، حطيته في الطبيصيل، حطيت داك البيتزات، غادي نطيب حتى دوك les quiches راه درتهم يطيبوا في الفران، دابا راهم طابوا ليا، راني غنحطهم هكايا في الطبسيل. شفتوا كيفاش كيجيو زوينين، داك الفرماج من الفوق هو اللي كيعطيهم داك التحميره، كيجيو هكا محمرين. راني صوبت كي قلت لكم البنات واحد تقريبا واحد جوج عجنات ديال les quiches، نهار صوبت فيه عجنه ونهار واحد اخر صوبت فيه عجنه، جوج عجنات ديال les quiches اللي صوبت، حتى هما راه ساهلين واقتصاديين، وحسن ما تشريوهم في هذا الشهر ان شاء الله يا ربي ديال رمضان. الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامه، لا فاقدين ولا مفقودين. كنحتاجوا هذا الشيء المعمر، ماشي مشكل هكا نصوبوه غير في الدار، نقتصدوا شوية من المصروف، لان الا جيتي تشري هذا الشيء راه كيطيح شوية غالي، راكم عارفين. هنا البنات درت مليويات معمرين حتى هما فايته partagيتهم معكم في القناه، واللي بغاتهم نولي ن partagيهم معاها ماشي مشكل، لان دابا غادي نبداو نحضروا هذا الشيء هذا. بالنسبة للكيكه راه هي كانت عندي في الفريغو، هذا الشيء كامل اللي كتشوفوا كان عندي في الفريغو، كلشي كان عندي، غير جبت سخنت وحطيت صافي. الكيكه درتها حتى هي في الفريغو، جبتها زوقتها من الفوق ب les amandes effilées صافي وحطيتها، حتى هي راه كتبقى زوينة، واخا تبقى لكم حتى اكثر من سيمانه راه تبقى مزيانه، 15 يوم حتى شهر تبقى مزيانه الكيكه، كتبقى زوينة صافي. جبتها غير طلقات وزينتها من الفوق جات زوينة. ايوا صافي البنات، هذه هي كانت الطبيله ديالي ديال ال goûter. كيف كتشوفوا هنا راه كانوا جاو عندي الضياف. اول حاجة البنات ما بغيتش هكا نحط داكشي كامل مع الحلوة وداكشي، حطيت لهم بعدا داكشي ديال ال goûter، ما حطيت لهمش داكشي ديال الزبدة confiture فرماج الزيتون داكشي ما حطيتوش، حطيت غير هادشي هذا ديال المالح مع البغرير ومع الكيكه راكم عارفين صافي. وليت عاوتاني هزيت هاد الطبيله، وليت حطيت لهم طبيله ديال عيد الميلاد، راني قلت لهم راه غندير واحد الحليوات لبناتي صافي. البنات كانت هذه هي الطبيله ديال ال goûter، ودابا ان شاء الله يا ربي غادي نحط لهم طبيله هكايا ديال عيد الميلاد البسيطة، المهم على قد الحال راكم عارفين. داكشي الصراحة داز زوين الحمد لله. بالنسبة للبنات الحليوات راني commandيت لهم جوج ديال الحليوات باش راكم عارفين كل واحد كديري له خاطرو، وحده فيها رؤية وحده فيها هداية، اي ديال كيلو كيلو راه كفاونا الحمد لله وشاط صافي. وجدت لهم داك التويشيات راكم عارفين داكشي ديال الدراري الصغار هكا ال madeleines، حتى هما البنات راه صوبتهم في الدار، راه كي قلت لكم حتى حاجة ما خديتها من برا، كلشي صوبته في الدار. صوبت لهم هكايا madeleines، حطينا شوية ديال التقيوتات، هكايا الحمص الفاكهة، اللوز، كاوكاو هكا بالفرماج. المهم داكشي اللي قدينا عليه اللي قسم الله حطيناه صافي. بدينا كنقادو هكايا في الطبيله، درت ليهم هاد الذرة هادي اللي تتنفخ تتجي زوينة، هاد شيبس ماشي الذرة هادي شيبس هكا اللي كتنفخ كتجي زوينة حتى هي، قليتها هكا درتها في الزليفات. هنا راهي لوستي اللي كتصورني، كتصور لي الطبيله هكا الحطه ديال الطبيله، قلت لها خدي صوري لي الطبيله باش نشارك هكا مع البنات كلشي ن partagيه معاهم. لانني غبرت شوية على القناه، ما بقيتش كنحط بزاف. صافي قليت شوية ديال الذرة حتى هي حطيتها هنا. صوبت الوليدات صغار واحد، راكم عارفين داك الحليوات ومصاصات الشكلاط وداك الشيء كله، صوبته لهم في داك les sachets. صافي باش كل واحد ياخذ ال sachet ديالو. كيعجبوهم الوليدات داك الحلاوه، راكم عارفين. درت لهم واحد البلاطو، كل واحد خدا وحيده ديالو. ايوا صافي البنات، وكانت هذه هي الطبيله. ان شاء الله يا ربي يكونوا عجبوكم هاد الافكار هادو اللي بارطاجيت معاكم. ما فيها بس بنادم يفرح وليداتو مرة مره، واخا غير بالقليل راهم تيفرحوا بهاد الاشياء هادو، واخا تكون بسيطة كيفرحوا بها. والصراحة راهم فرحوا بهاد العيد الميلاد، حيت انا ما كندير لهمش دائما عيد الميلاد. ايوا صافي البنات، هذه هي الطبيله بارطاجيتها معكم. ان شاء الله يا رب تكون عجبتكم هكايا الطبيله، لا ديال ال goûter ولا ديال عيد الميلاد. وراهم جابوا لهم هكايا les cadeaux، حتى هما غنبارطاجيهم معاكم. الا وصلتوا حتى لهنا البنات، ما تنسونيش عافاكم les likes، محتاجه بزاف les likes ديالكم والتعاليق ديالكم، فضلا وليس امرا. زعما الا بغيتوا تساعدوني هكا، لانني مازال في البداية ديال القناة ديالي، حتى نتوما باش كتشجعوني هكايا باش نزيد نعطيكم اكثر ونزيد نصور لكم فيديوهات. الصراحة كيعجبني هذا المحتوى، غير ان شاء الله يا ربي خصني غير التشجيع ديالكم وصافي. هنا البنات لصقت لهم واحد النفافيخات هكايا في السقف، تزيين بسيط وصافي باش كيفرحوا الوليدات وصافي. هادشي اللي كاين. وهنايا الكادويات البنات، حتى هما غنبارطاجيهم معاكم. الاكثرية البنات كلشي جاب لهم les parfums رويحات، والصراحة عجبني الحال ملي جاب لهم هكايا des parfums زويونين. نديرو لهم هكايا في واحد الصوينيه ديال الزاج، نديرو لهم في ال coiffeuse، الصراحة غينفعوني. خديت وريتكم الاولى كيف كتشوفوا فيها داك ال bracelet راه كيشعل الضو، داك الرويحه جاية هكاك داك الشكل زويون. وهاد هادي حتى هي فيها ال bracelet هكايا ديال العقيق، وجاية هذيك الرويحه هكايا زويونه حتى هي في الشكيل. الصراحة كادويات زوينين عجبوني. كيف قلت لكم راه عماماتهم وخوالاتهم اللي جابوا لهم les cadeaux. ايوا هنا اختي جابت لهم بوندويات، كل واحد جابت له ال bandeau ديالو. اختي راه باقا صغيرة واخا هكا قالت نفرحهم، جابت لهم هاد البوندويات وجاوهم هاد المقيبطات، داك الشكيل زويون. وهاد المقيبطات مع اللاستيكات ديالهم حتى هما شكيل زويون، هكا ينفعوهم هكا في المدرسة. راكم عارفين كنبغيو ما نديرو لهم، وهادوك الاخرين نخليو لهم هكا الا كانوا ما غاديين شي بليصه ولا يديروهم، كيجيو زويونين هكا في الشكيل. حتى هاد البارفانات هادو الريحة ديالهم زوينة الصراحة، جوج les parfums، لان راكم عارفين جوج البنيتات كيجيبوا لهم كل واحد كيجيب لهم جوج ديال les cadeaux. وهنايا عاوتاني جابوا لهم داك سنيسله بالحويلقات ديالها، هذه على شكل وريده زويونه كتجي. وهنايا على شكل قليب دويوره هكا وفيها قليب حتى هي بالسنيسله والحويلقات كيجيو زويونين. وصافي البنات كانوا هادو هما les cadeaux.